السلام عليكم. ايوا الصراحة انا القصة ديالي مع فوريفر بدات هذه شي 12 سنة تقريبا اللي كنت دخلت، كنت في البداية ديالي، يلا خديت الدبلوم، يلا بغيت نكتشف في سوق العمل، مازال طمعان نخدم في الشركات، مازال طمعان في ال salaire، مازال باغا نحقق الاحلام ديالي كلها بال salaire. ايوا ودخلت لفوريفر، ما كملتش، كانت عندي شي ظروف، يعني غير دخلت وما خدمتش نهائيا فيها، ولكن بقات عندي المنتوجات استعملتها وعطيتها العائلة ديالي استعملوها. كنت ديك الساعة دخلت ب 2 cc 6000 درهم، pack ديال 6000 درهم، يعني بقى عندي واحد الطابع ايجابي على دوك les produits. صافي مشيت في العمل، في مسيره العمل ديالي خدمت بزاف ديال الشركات. انا خدامه في المجال ديال البناء، technicien spécialisé، تقني متخصص، كنخدم contrôleur، كندير contrôle، كندير métré، كندير dessin ديال les plans. المهم بدا مشات الايام، تقريبا شي 12 سنة ديال الخدمة في الشركات، دخل هنا خرج هنا. ايوا كيبقى الانسان راسو كيدور في واحد الحلقة مفرغه. فكرت نعاود ندير شي عمل تجاري واحد اخر، يعني بالموازاه مع العمل ديالي. سبحان الله جات الصدفة، تلاقيت مع حسنه، كانت كتقري ليا بنتي. ايوا سبحان الله عرضت عليا الفكره، ما ترددتش، لان déjà عندي واحد كيف قلت لك فوريفر خلات لي واحد الطبع ايجابي ديال les produits، يعني جربتهم وكنت مقتنعة بهم وعارفه بان الا بغيت ندير شي عمل يعني les produits فوريفر ما غاديش يحشموني مع الناس، يعني كتبيع شي حاجة de luxe، يعني ما كتبيعش شي حاجة اللي ماشي مثلا بحال دابا شركات مثلا داك ديال الحوايج ولا، يعني كتبيع واحد ال produit اللي عنده واحد القيمة وتساعد الناس في الحل ديال بزاف ديال المشاكل. pour l'instant يعني غادي نمشيو ان شاء الله درجه بدرجه. دابا انا راني animateur adjoint، كنطمح ان شاء الله نحقق يعني animateur في هذا الشهر هذا ان شاء الله الا كتب، وديك الساعة نحط عاوتاني شي مخطط على حساب manager adjoint ان شاء الله. والصراحة يعني غير الانسان تيخاف، يعني تيخاف من لا شيء. يعني دابا هذا مثلا ماشي شي projet اللي غادي نبدا مثلا بواحد 3 مليون ولا 4 المليون، واش نربح واش ما نربحش. يعني انا كنشوف يعني داك le pack راه الانسان يشدو يستغلو غير هو كاع ما يبيعوش، غير يكتشف به غير المنتوجات. انا ما عرفتش، ربما كنهضر هكا حيت déjà يعني عندي ثقة كبيرة في المنتوجات، يعني انا دخلت بعينيا مغمضين، صافي انا عارفه راسي بانني ما خاسراش، سوا بعت سوا ما بعتش انا ما خاسراش، الا غير استهلكت راني رابحه. يعني ما كنشوفش زعما شي انا الصراحة بانه شي قرار اللي هو صعيب اللي يحتاج ان الانسان يفكر ويتردد بزاف. الحمد لله كاينه مواكبه، بالعكس يعني كل شيء يدعو الى التفاؤل. تبارك الله يعني الناس ديال فوريفر تبارك الله ناس نقيين، تيعرفوا يهضروا، عندهم واحد الطاقة ايجابية، وهذا الشيء كيبان عليهم لا في اللقاءات لا في اللي كنديروا في الزوم لا اللي كنديروا مثلا في l'hôtel. يعني الانسان الا شاف هذا الشيء كنظن يعني وكان متعطش للنجاح راه ما غيترددش. ما عاد كان الانسان يعني صافي ما باغيش يزيد شي حاجة جديدة في حياته، بغى يبقى عايش تحت الحيط، انا ما خصنيش ما حازنيش، كيتصنت يعني لداك العقل الباطني ديالو، يعني اللي ما تيخليش يزيد للقدام، اللي خصو يبقى في ديك zone confort، يعني ديك منطقة الراحه، ما خصوش يدير شي حاجة جديده. اما الا كان الانسان متعطش للنجاح وتيقلب على الجديد راه فرصة ديال فوريفر راه فرصة لا تعوض.